اليوم أنا مستوحية بلبستي ألوان جريئة من الطبيعة طبعاً، يعني الزهري والأخضر موجودين في أي زهرة ممكن تلاقوها برا بالطبيعة. بس الغلط باللبسة إنه هاي البلوزة إذا ضلت هيك مقسمة جسمي لنصين، وإحنا دايماً قلنا أحسن يبين الجسم تلت وتلتين، فبنقدر نعمل هاف أتاك، يعني ندخل جزء من البلوزة جوا زي ما أنا اخترت اليوم، أو البلوزة كلها جوا، أو نحط حزام حتى يبين تلت وتلتين. هلأ شو ناقص؟ أكسسوار. واخترت نفس لون البنطلون ليصير تكرر ما بين الجزء العلوي والبنطلون نفس اللون. هيك زبطنا السنسال مع البنطلون، وضل نضيف الخاتم حتى نكمل الاكسسوارات على الاخر وفيه نسبة خضار نفس اللون. بالنسبة للشوز دائما بفضل نيوترال لانه الالوان اوريدي طاغية باللبسة، وكمان الشنطة تكون نيوترال. خبروني عجبكم تنسيق الالوان او لا؟